الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. استعنت بالله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أذية في الرحم والهرمونات والمبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أذية في الرحم والهرمونات والمبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أذية في الرحم والهرمونات والمبايض والخلايا. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل أذية في الأنسجة. حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. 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 أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا غادر سقم. اللهم أنت الله الشافي الكافي النافع. اللهم يا خير منزلين وخير الرازقين، أنزل مع هذا الرقية الشفاء التام والعافية التامة والبركة التامة والفرج التام يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيها، اللهم بارك لنا فيها، اللهم بارك لنا فيها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أثر في الرحم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أثر في الرحم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد مستقر في الرحم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد مستقر في الرحم والبطن. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر أمراض الرحم، على كل سحر أمراض الرحم، على كل سحر أمراض الرحم. بسم الله، الله أكبر. تخرج العيون والحسد والسحر بأمر الله. يخرج الله السحر والحسد من الرحم، يخرج الله السحر والحسد من الرحم، يخرج الله العقد من الرحم، يخرج الله العقد من الرحم، يخرج الله العقد من الرحم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين استقرت في الرحم، على كل عين استقرت في الرحم والحمل.
حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين قديمة استقرت في البطن والرحم والحمل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد قديم استقر في البطن والرحم والحمل والولادة وأيام النفاس. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أيام الرضاع. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد أيام الرضاع. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين أيام الرضاع. أثرت على الأم أثرت على الأم أثرت على الأم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد ومس عاشق في الرحم. اللهم اخرج المس العاشق المستقر في الرحم والبطن والظهر. اللهم اخرج المس العاشق المستقر في البطن والرحم والظهر. اللهم اخرج المس العاشق في البطن والرحم والظهر. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس عاشق تسبب في تكيس المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس عاشق تسبب في تكيس المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل مس عاشق تسبب في تكيس المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس وعين مزقت كيس المبايض مزقت كيس المبايض مزقت كيس المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس مزق كيس المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس مزق كيس المبايض مزق كيس المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس وعين سببت تضخم في المبايض سببت تضخم وعطل في المبايض سببت تضخم وعطل في المبايض سببت تضخما وعطلا في أداء وظائف المبايض. بسم الله الله أكبر. تخرج الأذية بأمر الله. يخرج الله الحسد والسحر والعين بأمر الله. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس سبب التهاب المبايض سبب التهاب المبايض سبب التهاب المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس سبب نزيف المبايض سبب نزيف المبايض سبب نزيف المبايض. اللهم أوقف النزيف اللهم أوقف النزيف اللهم أوقف النزيف اللهم كف النزيف اللهم كف النزيف اللهم كف النزيف اللهم احجب النزيف اللهم احجب النزيف اللهم احجب النزيف اللهم صد النزيف اللهم صد النزيف اللهم صد النزيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وغيض الماء وغيض الماء واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي ابلعي مائك ابلعي مائك ابلعي مائك. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس وأثر عين سببت خراجات في المبايض سببت خراجات في المبايض سببت خراجات المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم طهر المبايض من الأمراض واخرج الأذية. اللهم طهر المبايض من الأمراض واخرج الأذية. اللهم طهر المبايض من الأمراض واخرج الأذية بقدرتك ولطفك يا أكرم الأكرمين يا رب. أنت الله الشافي المعافي. أخرج الأذية وطهر المبايض من الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. والذي يصوركم في الأرحام والذي يصوركم في الأرحام في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب ضغطا على المثانة وأتعبها سبب ضغطا على المثانة وأتعبها على المثانة على المثانة على المثانة على المثانة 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 والحالب المثانة والحالب المثانة والحالب. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب ضغطا على المثانة. اللهم اخرج الأذية. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب سرطان المبايض سبب سرطانا وتورما في المبايض سبب سرطانا وتورما في المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد ومس سبب التهاب الرحم سبب التهاب الرحم سبب التهاب الرحم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب العقم سبب العقم سبب العقم العقم العقم. اللهم فك العقد على العقم اللهم فك العقد على العقم اللهم فك العقد على العقم اللهم فك العقد في عنق الرحم اللهم فك العقد على عنق الرحم اللهم فك العقد على عنق الرحم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد ومس سبب ورما سبب الورم سبب الورم سبب الورم. اللهم اخرج الورم اللهم اخرج الورم اللهم انسف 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 الورم. بسم الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب ضعفا في التبويض سبب ضعفا في التبويض سبب ضعفا في التبويض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس يمنع التبويض يمنع التبويض يمنع التبويض. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين شفاء ورحمة شفاء شفاء. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس
أثر على الهرمونات فأتعبها، أثر على الهرمونات فأمرضها، أثر على الهرمونات فعطلها. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس يؤثر على نشاط المبايض، يؤثر على نشاط المبايض، يؤثر على نشاط المبايض، يؤثر على نشاط المبايض. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس أثر على الدورة والأنسولين، أثر على الدورة الشهرية والأنسولين، أثر على الحيض والأنسولين، أثر على الحيض والأنسولين. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب صداعا وأثر على الحمل والغدد، سبب صداعا وأثر على الحمل والغدد، سبب صداعا وأثر على الحمل والغدد. حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس، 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 أم يحسدون الناس. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس يرفع هرمون الحليب، يرفع هرمون الحليب، يرفع مستوى هرمون الحليب، يرفع مستوى هرمون الحليب، يرفع مستوى هرمون الحليب. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس يخفض مستوى هرمون الحليب، يخفض مستوى هرمون الحليب، يخفض مستوى هرمون الحليب. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل سحر وحسد وعين ومس سبب اضطرابا في الهرمونات، سبب اضطرابا في الهرمونات، سبب اضطرابا في الهرمونات. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين مستقرة على البطن، على كل عين مستقرة على البطن، على كل عين مستقرة على البطن. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين معجبة على الرحم والبطن، على كل عين معجبة على الرحم والبطن، على كل عين معجبة على الرحم والبطن. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد مستقر في أسفل الظهر، في أسفل الظهر، في أسفل الظهر، في أسفل الظهر. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عين وحسد ومس يسكن الظهر، يسكن الظهر والفقرات والكلى، يسكن الفقرات والكلى واسفل الظهر. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد في الأقدام والأرجل، في الأقدام والأرجل، في الأقدام والأرجل. اللهم اخرج الحسد من العروق والدم، اللهم اخرج الحسد من العروق والدم، اللهم اخرج الحسد من العروق والدم، اللهم اخرج الحسد من الأعصاب والشرايين، اللهم اخرج الحسد والعين من الأعصاب والشرايين، اللهم اخرج الحسد من الأعصاب والشرايين والمفاصل. حسبنا الله ونعم الوكيل على عقد السحر والحسد والعين في المفاصل، في المفاصل، في المفاصل. اللهم اخرج السحر والحسد والعين والمس على البشرة والوجه، على البشرة والوجه، على البشرة والوجه، على البشرة والوجه، على الأكل والشرب، على الأكل والشرب، على الأكل والشرب. حسبنا الله ونعم الوكيل
على كل حسد، على القوام والجمال، على القوام والجمال، على القوام والجمال. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حسد كان على الشعر، كان على الشعر، كان على الشعر. بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر. تبطل عين بإذن الله. بسم الله الله أكبر. يبطل الله العين ويخرج الحسد. اخرج يا حسد طاعة لله، اخرج من الأطراف، اخرج من الأطراف، اخرج من الأطراف بقدرة الله وبلطف الله وبقوة الله. بسم الله. تخرج العين، تخرج العين، تخرج العين المؤذية، تخرج العين المتخفية الخبيثة، تخرج العين الحاسدة الحاقدة الحارة. تفك العقد، تفك العقد، تفك العقد بقوة الله. بسم الله. يسحب العارض من الأعلى إلى الأسفل ويخرج، يسحب العارض بإذن الله من الأعلى ويخرج، يسحب العارض من الأعلى إلى الأسفل ويخرج بقدرة الله. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. تخرج الأذية، تخرج، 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 تخرج من الرجلين، تخرج من الرجلين واليدين، تخرج من الرجلين واليدين، تخرج من الرجلين واليدين. بسم الله. اللهم اخرج شياطين الأجساد، اللهم اخرج شياطين الأجساد، اللهم اخرج شياطين الأجساد، اللهم اخرج شياطين الرحم، اللهم اخرج شياطين الرحم، اللهم اخرج شياطين الرحم، اللهم اخرج شياطين البطن، اللهم اخرج شياطين البطن، اللهم اخرج شياطين البطن، اللهم اخرج شياطين العظام، اللهم اخرج شياطين العظام، اللهم اخرج شياطين العظام، اللهم اخرج شياطين العورات ومن يسكن العورات، اللهم اخرج شياطين العورات ومن يعشق العورات، اللهم اخرج شياطين العورات ومن يعشق العورات، اللهم اخرج شياطين الجلد والمسامات، اللهم اخرج شياطين الجلد والمسامات، اللهم اخرج شياطين الجلد والمسامات، اللهم اخرج شياطين الشعر، اللهم اخرج شياطين الشعر، اللهم اخرج شياطين الشعر. اللهم فك العقد واخرجها، اللهم فك العقد واخرجها، اللهم فك العقد واخرجها. تخرج العقد، تحرق العقد وتخرج، تحرق وتخرج، تفجر، تفجر العقد، تفجر العقد، تفجر العقد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد في العقد في العقد في العقد. النفاثات، النفاثات، النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد، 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 حاسد إذا حسد، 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 حسد. يخرج، يخرج الحسد بقوة الله. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وإذا مرضت فهو يشفين. تمت بحمد الله وبفضل الله. نشر الله سبحانه وتعالى الرزق والعافية والفضل له في الدنيا والآخرة كل من ينشر هذا المقطع بين المسلمين والمسلمات، وأسأل الله أن ينفع به نفعا عظيما. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله كثيرا، الحمد لله رب العالمين.